في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب. إذا سمع أي واحد فينا عن شخص حفظ القرآن تلقى يسأل نفسه يقول هذا شلون حفظ؟ أنا لا يمكن أني أحفظ القرآن. تقول لو ولد فلان حفظ القرآن تقول شلون عيالي يحفظون؟ أنا شلون أستطيع؟ القرآن صعب، القرآن عدد صفحاته كثيرة. لكن أنا الآن أسألك سؤال موجه مني لك أنت اللي قاعد تصعب هذا الشيء اللي الله سبحانه وتعالى ميسره. هل في مرة من المرات وأنت تصلي وأنت ساجد دعيت الله سبحانه وتعالى أنه ييسر لك حفظ القرآن؟ خلينا نكون صريحين مع بعض. هل وأنت يوم من الأيام رافع عيدك قاعد تدعي الله سبحانه وتعالى كثير من الأدعية، تسأل الله سبحانه وتعالى الجنة، تتعوذ من النار، تدعو لأبنائك، تدعو بالرزق، بالتوفيق، غالبنا يدعي هذه الأدعية. في مرة أشركت مع هذه الأدعية إن يا ربي يا رحمن يا رحيم يا ميسر الأمور يسر لي حفظ كتابك وحفظني هذا الكلام العظيم اللي أرتفع فيه وأرتقي فيه إلى أعلى مراتب الجنة؟ في مرة واحد فينا عمل هذا العمل؟ لذلك اليوم من أهم الأمور اللي تعينك وتساعدك هي اللجوء إلى الله سبحانه وتعالى، لأن حفظ القرآن إخواننا ترى أمره مو بسيط، أمره عظيم جدا، أمره عظيم عند الله سبحانه وتعالى، عند النبي صلى الله عليه وسلم. قدرك يصبح مختلف بعد حفظك لكتاب الله سبحانه وتعالى، فعليك أن تلجأ إلى الله سبحانه وتعالى بقلب خاشع متأثر أن ييسر لك هذا الأمر. لا تعتقد إذا القرآن صعب اللي بيسره لك فهد الكندري أو أمك أو أبوك أو أحد المشايخ، لا، ميسر الأمور هو الله سبحانه وتعالى. لذلك قيل وإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. وقيل في الآية ومن يتوكل على الله فهو حسبه. الله سبحانه وتعالى توكلت على الله سبحانه وتعالى، الله سبحانه وتعالى بيوفقك. حتى وانت رايح العمرة طوف، وانت قاعد تطوف ندعي أدعية كثيرة. انت عندك 7 أشواط، عندك صفا والمروة، وانت في الحج ادعي الله سبحانه وتعالى أن ييسر لك أمورك. اختار أوقات استجابة الدعاء، اختارها لا تتركها. عندك بين الأذان والإقامة، عندك الدعاء في السفر، وقت المطر، ساعة الاستجابة يوم الجمعة، العشر الأواخر من رمضان. ادعو الله سبحانه وتعالى أن ييسر لك حفظ القرآن وستجد البركة والاستجابة من الله. لذلك الله سبحانه وتعالى يقول وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أما يجيب المضطر إذا دعاه، أجيب دعوة الداعي إذا دعان. فلذلك علينا بالدعاء، فهو من أهم القواعد الأساسية اللي تيسر لك حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. من أجمل زياراتنا في تركيا زيارتنا للجامع الأخضر الكبير، وهو جامع حديث البناء تم بناؤه على نفقة أهل الكويت وغيرهم من المتبرعين. والمسجد ذو 3 طوابق، سردابه مجهز بفصول خاصة وجميلة لحفظ القرآن، والطابقين الأول والثاني لمصلى الرجال، أما الطابق الثالث فهو لمصلى النساء. كانت زيارة رائعة استقبلونا فيها أهل المسجد خير استقبال.
وقابلنا إمام الجامع لنتعرف على قصته العجيبة مع القرآن. الشيخ إسرافيل، حدثنا عن بدايتك مع حفظ القرآن الكريم. بعد التخرج من المدرسة الابتدائية جئت إلى المسجد الأخضر في بايرام باشا. كم كان عمره؟ Kaç yaşındaydın? 11 yaşındaydım. كان عمره 11. ما شاء الله. نعم 11. بدأ بحفظ القرآن وهو عمره 11. أي نعم. نعم وجاء من 1000 كيلومتر. نعم يعني بين قريته وإسطنبول 1000 كيلومتر. ما شاء الله. Tam 4 bayram. لم يرى أبواه سنتين. Hiç göremediler. لم يرى لا والده ولا والدته من أجل حفظ القرآن. نعم أثناء حفظه القرآن. ما شاء الله. الله يبارك. Şöyle ifade edeyim. 750 talebeydik biz medresede. كنا أثناء دراستنا في المدرسة كنا 750 طالبا Yani en büyük etkisi في بايرام باشا. ما شاء الله. أثره علي 750 talebe içerisinden buraya imam olmak en büyük bir etkidir. أنا صرت إماما لهذا المسجد. هذا أثر كبير الله أكبر. لي أي نعم. كم عمرك أصبحت؟ من بين الطلاب كلهم. من 750 طالب نعم. اختير هو صار إماما لهذا المسجد. ما شاء الله. الحمد لله. كم عمره عندما أصبح إماما لهذا Buraya المسجد؟ kaç yaşında imam oldu diyor. 24 yaşında. 24 سنا وصار إمام. ما شاء الله. ما الحمد شاء الله. لله. أنا أوجه الكلام لأحبابنا بعد ما يرون أنه كان يقطع، تخيل معي، كان يقطع 1000 كيلومتر كي يحفظ القرآن. 1000 كيلومتر. احنا الواحد فينا اليوم تقول له الحلقة خلف بيتك، يقول ممكن المكان بعيد. ولم يرى لا والده ولا والدته لمدة 2 حتى يحفظ القرآن الكريم كاملا ما شاء الله. قرآني أحيا بك وردد معانيك ورتلك بين الرجا والضراعة. يا نور يا قرآن يا عز تاليك، محبتك لي عند ربي شفاعة. قرآني أحيا بك وردد معانيك ورتلك بين الرجا والضراعة. يا نور يا قرآن يا عز تاليك، محبتك لي عند ربي شفاعة. قرآني أحيا بك أحيا بك وردد الآن بفضل الله أصبح عندك هدف حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. جميل جدا. وأنت في مسيرتك ورحلتك في حفظ القرآن أن تجعل لك ناس من أحبابك أنت تختارهم، تشركهم في هدفك. لما أقول لك تشركهم في هدفك مو معناته أن يحفظون القرآن معك. ممكن واحد يقول ما أقدر أحفظ القرآن. والدك، والدتك، أخوك، صديقك، واحد معك في العمل، تشاركه معاك، تقول أنا بيحفظ القرآن عيني. إذا شفتني يوم من الأيام تخاذلت في الحفظ، فترت عن الحفظ، انصحني ووجهني وخلني مرة ثانية أعيد حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. هذه من الأمور اللي راح تعينك بإذن الله. أنا عن نفسي كثير من الناس كانوا يعينوني. يعني أنا والدتي مو حافظة القرآن، ولكن كانت لما أروح البيت تناديني تقول لي تعال يا فهد تفتح المصحف تبي تسمع لي شيء من القرآن. هي مو قصدها تبي تسمعني شيء، هي قصد الوالدة اليوم أن تبيني أتشجع أكثر. والدي رحمة الله عليه كان نفس الشيء، يناديني تعال يا فهد اقرأ لي شيء من القرآن. الشيخ اللي حفظني القرآن يدق علي من مصر، هو مسافر وهو في مصر، يقول لي ودي أسمع لك شيء من القرآن. هذا كله ليش؟ لأنهم مشتركين معي في الهدف. يبون فهد يحفظ، يبون فهد يزيد من حفظ. خواتي وخواتك وأهلك وربعك وزملائك، شركهم في هذا الهدف الرائع والعظيم حتى تعين نفسك وتبتعد عن الفتور إلى أن تنتهي من هذه الرحلة الجميلة، وهي رحلة حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى.
قابلنا أحد قراء مصر المتميزين وهو من ذوي الاحتياجات الخاصة عندما قمنا بزيارة مؤسسة أبرار مصر. معانا الحبيب الغالي اهلا وسهلا شيخ بحضرتك. محمد، الحاج محمد. الله يخليك يا عم الشيخ. كيف حالك يا حبيبي؟ الحمد لله. طيب ان شاء الله. إزاي الحمد قول لله. للمشاهدين اسمك الكامل. الشيخ محمد حمدي امين عبد الظاهر الببلاوي. نعم ما شاء الله. عمرك ما شاء الله كم سنة؟ سني 33 سنة. ما شاء الله العمر كله ان شاء الله في الطاعة شيخ ان محمد. شاء الله. كويس انت في الدراسة، في الحساب، في جدول الضرب كويس؟ انا كويس في الضرب، في جدول الضرب والجمع والطرح في الحساب يعني، والعربي برضو بروح المعهد 3 ايام نعم في الاسبوع من 2002. انا حافظ الجمع مثلا في الحساب 1 زائد 1 يديني 2 يساوي 2. طيب 2 زائد 4 2 زائد 4 يبقوا رقم 2 زائد 4. شيخ محمد حبيبي انت، هذا انا ما اقصده الان من الاسئله. طبعا الاسئله اللي انا قاعد اسالها للشيخ محمد انا كنت اقصدها حقيقه. هو شيء ممكن من الحياه لو نساله عن جدول الضرب في الدراسه، في امور كثيره ممكن ما يجاوبني، ولكن في القران الشيخ محمد يختلف. شيخ محمد عندك صوت جميل انت ما شاء الله. ان شاء الله يا شيخ. ما شاء الله. طيب اختبرك في القران ان شاء الله. جاهز؟ اقرا وتقرا بعدي. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله على هذه القراءة الجميلة. شيخ محمد نعم ليش ما تسجل قراءتك في الإذاعة؟ والله أنا بسجل على قناة الحياة وعلى قناة الناس وعلى الصحة والجمال وعلى قناة البركة. طيب أنت كم عمرك حفظت القرآن يا محمد؟ والله أنا حضرتك من كم عمر كده؟ من 10 سنين، من 12 سنة، من 11 سنة، من 13 سنة، من 14 سنة، من 15 سنة، من 16 سنة، من 17 سنة، ومن 18 سنة، ومن 19 سنة لغاية 20 سنة يعني. فحافظ القرآن كله يعني عن ظهر قلبي يعني. ما شاء الله. كلكم أنتم تحكمون على هذه الجلسة اللي أنا جلستها. نرجع ونقول دائما النماذج ليست للعرض وإنما للعبرة. شيخ محمد شكرا على هذا اللقاء. ألف شكر ألف شكر. شكرا يعطيك العافية، وإن شاء الله يا رب تجي تزورنا الكويت. تجي تزورنا الكويت شيخ محمد؟ إن شاء الله أزوركم الكويت. إمتى إن شاء الله؟ خلاص أنا أقول لك إن شاء الله أوعدك تجينا الكويت إن شاء الله. إن شاء الله. ونسافر أنا معاك أكثر من بلد. ونروح طيب. مكة مع بعض إن شاء الله. طيب ماشي. طيب ماشي حبيبنا يلا. يبقى إن شاء الله تبعتوا لنا التأشيرة إمتى؟ بآخر وقت إن شاء الله. ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما. الجبال الشاهقات
واخشعن عند تلاوة القرآن. احفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان. ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ في الأزمان. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا